حنبال المجري يمر بفترة انتعاشة كبيرة مع فريق مانشستر يونايتد. البارح خذا فرصته كاملة، لعب توتيلير في بلاصة إريكسن اللي عدى طرح خايب برشا ضد البايرن في دوري أبطال أوروبا. البارح حنبال لعب 90 دقيقة 91% تمريرات صحيحة وخذا تنقيط 7.2 من سوفا سكور، يعني من أحسن الملاعبية في التيران. برهن ورا اللي عنده كاليتي تكنيك طيارة برشا، وكان عنصر فعال في انتصار مانشستر يونايتد البارح. واحد بليش كان حنبال المجبري عنصر بارز في اللقاء، وبشهادة مدربه تين اللي تقريبا أشاد بالإمكانيات الممتازة، وقال اللي حنبال خدم خدمته وقام بالعمل نتاعو على أكمل وجه. حنبال المجبري قاعد يفرز في روحه بشوية بشوية في مانشستر يونايتد. نشوفوا التعليقات من جماهير مانشستر، يعني الناس الكل تشكر فيه، يعني تشكر في المردود نتاعو اللي قاعد يقاتل على مليون مانشستر وقاعد يدافع بكل ما عنده على مليون مانشستر، يكور في التيران بلاش حساب، يعطي بلاش حساب. يعني شفنا الحملة الأخيرة اللي تعرض لها حنبال المجبري من النقاد والكرونيكور في تونس، خاصة وليد الإيشري اللي كثر عليه الكلام في المدة الأخرانية، وقت اللي حنبال المجبري كي سجل الهدف ضد المنتخب المصري او كان مساهم في هدف المنتخب الوطني التونسي، هدف حمزه رفيعه، وقت اللي عمل الباس هذيك اللي خلاها تتعدى جيتو، خلاها تتعدى حمزه رفيعه، وقت اللي احتفل وعمل لك الفاز اللي عمل فيها ديما محمد صالح كي سجل الهدف مع ليفربول. وقتها قالوا كون كيما محمد صالح واثبت روحك ويزي من الفازات نتاع الفازات السبيانية يعني اونتر جيومي. لكن حنبال المجبري اثبت انه عنده كاليتي تكنيك متكون على قاعده صبر صبر صبر. بالحق نحكيو على الصبر في الكوره، راهو لازم يكون الملاعبي عنده صبر، وحنبال صبر تقريبا 4 سنوات مع مانشستر يونايتد من اللي مشى من موناكو جاء مانشستر ولعب في الاكاديمي، وكان تقريبا عنده عامين تويكا ملي بدا يعني طلع للسنيور. يعني شفناه عملناه مع برميغهام، شفنا حنبال تألق وعمل دي بيرفورمانس طياره برشا حتى في ديفيزيون 2 في الانجلتير، لكن يبقى نيفو قوي ونيفو عالي. على ذاك في الفيديو اللي فات كي حكيت على حنبال المجبري قلت على ذاك كي شابط مع المنتخب في المقابلات الاخرانيه ريناه حسيناه مردوده يعني طايح شويه بارابور للبريود اللي كان يكور فيها. على ذاك لي كومبيتيسيون عندها دور كبير. نشوفوا في حنبال كي كان في برمنغهام يكور، كي رجع لمانشستر ما يكورش، يعني تحس طاح شويه في روندمون، لكن كي خذا فرصته ولا يشارك ولا يلعب شفنا حنبال متألق. يعني ملاعب كيما هذايا للمستقبل. المنتخب الوطني التونسي ربح حنبال المجبري، وحنبال المجبري ربح المنتخب الوطني التونسي. ان شاء الله يكمل هكاكا، وان شاء الله يكون يعني من حسن الى احسن في قادم المقابلات، ويكون ديما اساسي مع مانشستر يونايتد، خاطر مش بالسهل باش تكور مع مانشستر، ومش بالسهل زاده باش تاخذك مانشستر. وكان جا ما عندوش كاليتي تكنيك يا نقاد يا توانسه راهو ما يلعبش في مانشستر وما يتاخذوش مانشستر يونايتد وتحط عليه باك وباي باش تجيبه من موناكو وقت اللي هو مازال صغير. وشفنا تويكا حنبال مانيش نمجد فيه، نحكي في حاجات راهو واقعيه وصايره، والناس الكل تفرجت فيه الطرح وقاعده تتفرج وتتبع في البطوله الانجليزيه. ما فماش تونسي مش يتبع في البطوله الانجليزيه ويتبع في اللي ديتاي نتاع الجوار والملاعبيه واللي كاليتي الكل، وخاصه التنقيط نتاع المقابلات اللي هو مهم ومهم جدا في مسيره اي ملاعب في الدوري هذا اللي يعتبر الدوري رقم 1 في العالم. يلعب فيه محمد صالح، يلعب فيه رياض محرز، يلعبوا فيه برشا ملاعبيه عرب ومسارة وجزيرية وتوانسة كيما هكا. الياس العاشوري زاد كيف كيف قاعد يتألق مع كوبنهاغن لعبت البارح ضد بروندي، انتصار كان صعب لزملاء الياس العاشوري اللي فريقه انتصر 3-2. الياس العاشوري ساهم في هدف اسيست الهدف الاولاني، ونشوفوا في البوبليكاسيون هذيا اللي حطوها جماهير اف سي كوبنهاغن على تويتر، وحطوا وقالوا اسكو المردود اللي قدم فيه الياس العاشوري بتاع واحد تونسي او برازيلي، يعني حاروا علاش؟ يعني خاطر العاشوري قاعد يقدم في مردود رهيب رهيب جدا مع فريق كوبنهاغن الدنماركي اللي تقريبا توا عنده 7 مقابلات يلعب فيهم كاساسي، وقاعد يخدم في مردود كبير وكبير برشا. الحيره لهنا علاش؟ كيفاش يعني الكاليتي تكنيك هذه اللي عنده الكل عند ملاعبي تونسي كيما هكا يوجدوا في النهر ما لا يوجد في البحر، وراه مش كل ملاعبي عنده كاليتي تكنيك لازم يكون برازيلي. زاد فما فلاتات كرويه ماهيش
في البرازيل وماهيش في فرنسا، ماهيش في المانيا، ماهيش في ايطاليا. نشوفوا هالاند كيفاه معانا منتخب يكور مع النرويج، برشا اسامي تعدات وبرشا اسامي كبار قاعده تلعب مع منتخبات ماهيش تقريبا كلاسي في العالم، لكن المنتخب التونسي عنده هيبته وعنده قيمته وعنده الكلاسمون مونديال نتاعو وعنده بلاصتو في افريقيا وفي العرب، وزاد منتخب منتظم في المشاركات في كاس العالم وبانتظام. زاد المنتخب الوطني التونسي تقريبا العاشوري قاعد يقدم في اداء ممتاز وممتاز جدا، وابهر جميع الدنماركيين وخاصه جمهور فريقه تقريبا. الياس العاشوري كيما حكينا الملاعبي هذايا من احسن ليزاسيستور في البطوله الدنماركيه، قاعد يقدم في مردود ممتاز وممتاز. ونعطيكم تويكا شويه ارقام على الياس العاشوري في الموسم هذا. 7 مقابلات لالياس العاشوري مع كوبنهاغن من اللي جاء تقريبا عمل 6 تمريرات حاسمه، احسن ملاعبي في الدوري الدنماركي، قاعد يعمل في اللي باس الاساسيه يعني ليزاسيست اللي يبداو بهم الهجمه ويوفيو بهدف ب 17 باس تقريبا. الملاعبي هذايا عنده تويكا 5 اسيستوات، من احسن الملاعبيه في الدوري الدنماركي، وهو نمرو 1 في الاسيست واللي باس الاساسيين في الدوري الدنماركي. ان شاء الله يكمل هكا الياس العاشوري، وان شاء الله يكون زاد الروندمون نتاعو ستابل اكثر من هكا، ويكون هذا بالنفع على المنتخب الوطني التونسي اللي باش يستحقوا في برشا مقابلات، خاصه في الكاليتي تكنيك نتاعو في البويسونس، وخاصه انه ملاعب قاعد يلعب بانتظام مع فريقه كوبنهاغن ويشارك زاده في دوري ابطال اوروبا. سيف الله الطيب زاده شارك مع فريقه في سويسرا وكان ساحب الهدف اللي تسجل للفريق هذايا في كاس سويسرا. سيف الطيب مهاجم المنتخب الوطني التونسي سجل الهدف. كيف زاد نحكيو على مرتضى بن وناس في الدوري التركي، قاسم باشا كيف يشارك اساسي ملاعبي كيما هذا، يلعب على اليمين على اليسار، تلقى اريا دروا اريا غوش بيفو، ملاعبي بوليفالون كيما هذا باش يكون عنده دور كبير في المنتخب الوطني التونسي في الاستحقاقات القادمه، وباش يكون ملاعبي عنده كاليتي اكثر من هكا، خاطر الاحتراف سواء في الدوري التركي او في اي دوري يطور من الملاعبي ويطور زاده من البنيه الجسمانيه والعقليه نتاعو، المونتاليتي تتبدل برشا، ويلعب الماتش على حقيقته ما يسومش ويلعب كل حاجه في بلاصتها. مرتضى بن وناس سجل الهدف في الدوري التركي مع فريقه قاسم باشا. نحكيو زاده على حمزه رفيعه اللي شارك مع ليتشي وربح جنوة وواحد بليش. حمزه رفيعه شارك حتى للدقيقه 66 تقريبا. حمزه رفيعه خذا 6.9 تنقيط في المباراه هذه من الموقع العالمي سوفا سكور، وكان من احسن الملاعبيه في التيران، وقاعد يعاون وقاعد يعطي في دي بيرفورمانس باهين برشا في الدوري الايطالي. نعرفوا الكالشو يعني دوري نتاع اغريسيفيتي نتاع ملاعبيه ديفونسيف اكثر منها تكون عندها كاليتي تكنيك قويه قدام، لكن هذا ما منعش اللي يكون حمزه رفيعه من الملاعبيه الاساسيين في ليتشي. مش بالسهل باش تكور في ليتشي، ومش بالسهل زاده باش تلعب في السيري ا في الدوري الايطالي. شفنا تجربه جوفانتس الفاشله، كيف زاده شفنا تجربه كريمونيزي، لكن حمزه رفيعه صبر وضحى وخدم اكثر، وكانت الانطلاقه الحقيقيه نتاعو من بيسكارا في الدرجه الثالثه اخذته ليتشي، ونشوفوا فيه قاعد يبرفورمي وقاعد يلعب وقاعد يكور تيتولير وقاعد يبهر في الدوري الايطالي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. تحيات باتي جول من اليكم، السلام عليكم الناس الكل، في لابال وباي باي.